السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد، واليوم عندنا لعبة Free Fire، واليوم نفس التحدي اللي سويته بالفيديو السابق، تحدي اول سلاحين نشوفهم ناخذهم نكمل ال game كامل. بس جاب تفاعل جدا جميل، بس احنا خسرنا للاسف من ثلاث محاولات وخسرنا، فانا قررت اجيب الفزعة عفريت حتى يفوزنا يا شباب. يعني نعيد ال game، نعيد نفس التحدي بس فوز ان شاء الله مع العفريت. وجاهزين يا شباب؟ let's go. ويلا يا شباب، دخلنا هذا ال next area، ما اعرف شو اسم ال map. انا اريد برمودا، ليش حطوني بهالمابات؟ يعني ما اعرف الاماكن الجيدة مثل برمودا وهاي المابات الاسطورية، على الاقل كالاهاري. انت لو هذا بيت وانا لو ذاك المكان. okay عفريت، okay. عفريت مو يمي اصلا. لا، هذا مسدس شباب، مسدس يعتبر من المسدسات يعني مسدس. okay، اول سلاح M4. الله، يعني انا ما احب M4 كثير، بس يعني سلاح جيد هو، يمشي اموراتنا. هذا سلاح البعد، اريد سلاح للقرب. okay، بسم الله. لا يا شباب، لا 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 لا، ما لقيت. العفريت قتل. لا لا، جيتك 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 جيت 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 جيت. ال scope 4، خليه على 4. شباب، جاي اسمع اصوات مخيفة. حصل فيكتور. خليني اشوف الاسلحة اللي هنا. مو جيدة، مو جيدة. ال AN 94 راح استخدمه للقرب oh my god، شنو الاصوات؟ اما ال M4 راح استخدمه للبعد، لان ال AN في نسبة هيدات قوية. يا عفريت، اول ما تنزل انزل هنا، okay، عشان تاخذ okay، انا راح احددها عليك، ما اخليها صعبة. راح اعالجك يا عفريت. عندي صفقة لك، انا راح اشوف لك سلاحين عن قرب، okay، تاخذهم اثنينهم وتعطيني سلاح قرب وانا اعطيك سلاح بعد، وانت عندك سلاح قرب، وراح نصير كل واحد عندنا سلاح قرب وسلاح البعد. okay، راح اعيشك يعني علشان هذه الصفقة، مو علشان يعني مو علشانك. حاط لي ايموجي. والله شوف هاي السيارة الجديدة. يلا يا عفريت. من راسي حطيتها في سيارة حتى لا أحد يقتلني headshot. حضر الثلج بيدي يا عفريت، لا تأخذ أي سلاح ولا تلقي النظر على أي سلاح. أنا نسيت إنه أحدد لك سلاحين، والله نسيت. تعال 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 هنا، ننزل يمنا. ابقى، لا تشوف هذا السلاح، لا تشوفه، لا تشوفه. ابقى هنا، ابقى هنا، هنا هيجي ابقى. okay، ابقى هيجي، انا راح اشوف لك اسلحة وانت تجي تاخذهم. okay، P90. لا لا لا، لا تدخل على هاي الغرفة ابد ابد، لا تدخل على هاي الغرفة، تعال على غير غرفة. شباب، هاي يعني لا تشوف اسلحة، راح اخطيه عليك، لا تشوفه، لا تشوفه، لا تشوفه. روح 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 روح. ايه، ابقى هنا مكانك، ابقى مكانك. تعال هنا، تعال هنا هيجي، او اي، تعال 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 يا عفريت، تعال اخذ ال P90، ابقى مكانك. تعال تعال يا عفريت، تعال خذ هذا ال shotgun، حلال عليك. يلا اعطيني اللي ما تريده وانا راح انطيك اللي ما اريده. okay، shotgun. okay، يلا اخذ هذا انا ما اريده. يا شباب، حصلنا في الحلال. okay، حصلنا shotgun بالحلال، هاي يسموها تجارة، اعطي وانطي، يعني اي اعطي وانطي. لا، هاي نفس المعنى يا شباب، لا اعطي واخذ. يعني AN 94، يعني درع السلاح، هذا اول مرة. ده سلاح مقروض. ايش جابه هنا يا شباب؟ ايش جابه هنا هذا السلاح المقروض؟ والله ما اعرف ايش. drop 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 drop، يلا يا عفريت. شوف الأدرعة جميلة. Nice. خلينا نصفي الشغلات اللي ما نريدها. تعال يا عفريت تعال، اخذ حاجة ببلاش، حاجة ببلاش. okay يا شباب، فصلت شوي. يلا نرجع. عفريت حماني والله، شكرا. اجى ال zone، خلينا نرصد هذه السيارة الاسطورية. يعني لا يغركم الشكل، يعني مؤقتة يا شباب، هاي السيارة مؤقتة. اشوف ال zone وين يروح. okay والله ال zone يمنا. هذا ال game فوز ان شاء الله. والله العظيم يا شباب هذا اول game نلعبه، يعني ما غلسنا ولا كنسلنا على اي game. هذا اول game نلعبه يعني انا والعفريت. حتى قبل ما اصور حتى ما لعبنا اي game والله العظيم، يعني دخلت قبل صورت انا والعفريت. والله في drop. نفس الدرون نفس الشيء. والله اكو تغييرات؟ لا ماكو. شباب الباقيين بال game 6-2 4، باقيين بال game 4 يعني سكودين. تعال تعال يا عفريت تعال. شباب بلكي نلاقي كيلات حماس شوية. راح يجي، انتظر، راح يجي علشان يلوت هذا ال loot واحنا نوقعه بالفخ. ايه يا عفريت ايه. يا عفريت لا والله هجم العفريت. يا عفريت عندك nade؟ ايه يا عفريت كفو. هذا انا. شباب اقوى سرقة kill. كفو يا عفريت. Booyah Booyah في اول game لعبناه Booyah. Okay يا شباب، اول game ومن اول محاولة ومن اول ما دخلنا Free Fire Booyah يا شباب. لا تنسون تكتبون تعليقات اذا انتم استمتعتم او لا، واذا شفنا دعم كلش كبير على هذا الفيديو ان شاء الله نكثر تحديات من Free Fire مع العفريت. بس مع السلامة.